واش بهاد الاداء غادي نديو كاس العالم كيف ما خلاها الركراكي؟ الاداء ماشي الاداء، الاداء. المنتخب المغربي في المباراة اللي جمعاتو ما بين منتخب الباراغواي اليوم كان منتخب ضعيف جدا في الشوط الاول، ما شفناش واحد الفرص سانحة للتسجيل من طرف المنتخب المغربي، بل بالعكس شفنا فرص سانحة للتسجيل من طرف منتخب الباراغواي. المهم عموما الشوط الاول نتاع المنتخب المغربي كان شوط ضعيف. صحيح انه ماشي هي هذيك التشكيلة الرسمية ديال المنتخب المغربي، يعني المدرب باقي عاد يحاول انه يجرب اللاعبين، ولكن الاداء ولا الانطباع ديالنا على الشوط الاول صراحه كيبان بانه الشوط الاول كان ضعيف. وبالنسبه للمنتخب الباراغواي راه شكل واحد الخطر بالنسبه لياسين بونو. صراحه ياسين بونو تالق واحد التالق كبير، ولكن في الشوط الاول المنتخب المغربي كان ضعيف، والمنتخب الباراغواي حتى هو زعما ما كانش شي منتخب اللي قوي، ولكن دار واحد الفرص اللي كانت سانحه للتسجيل لولا تدخل بونو. بالنسبه للشوط الاول يعني تحسن شويه الاداء نتاع المنتخب المغربي، ومهم ماركين هذوك جوج ديال الاهداف، ولكن واخا هكاك هذا الاداء شي شويه مقلق صراحه. زعما ماشي شي اداء اللي هو مطمئن اللي غادي نقولوا بانه رحنا غاديين كاس العالم وحنايا مستعدين 100%. ولكن هذا الشيء هذا نقدروا نردوه لانه المدرب باقي عاد ما مستقرش على واحد التشكيله رسميه، باقي عاد كيجرب، فهذا الشيء هذا نقدروا اننا نتقبلوه. وبالنسبه لياسين بونو اللي تقلق اليوم، ياسين بونو ما كيبغيش ان اللاعبين يلعبوا معاه كره في مربع الخطر، المربع اللي كيخص منين يدخل الخصم ليه يتشعلوا صفارات الانذار وتعلن حاله الطوارئ. ولكن باش اللاعبين يبقاو يلعبوا مع بونو كره في ذاك المربع بكل اريحيه، فراه هذا الشيء هذا كيقلق بونو وكيرفع من نسبه انه يحدث شي خطا، وبالتالي يكون واحد الهدف مجاني نتيجه لواحد الخطا اللي كان ممكن انه يتم التجنب ديالو. صراحه كنت كنتمنى انه هذه المباراه تخرج بكلين شيت بالنسبه لبونو لانه دار مباراه كبيره، ولكن تماركا داك الهدف. فكنتمنى انه اللاعبين في المباريات القادمه اللي غتكون بطبيعه الحال في كاس العالم يركزوا اكثر ويتجنبوا بعض الاخطاء اللي صراحه كنشوف ما خصهمش يديروها، واحد الاخطاء اللي كتكلفك الكثير ملي كديرها. ففي كاس العالم لا مجال للخطا، والا الا درتي شي خطا غتحمل العواقب ديالو. والمنتخبات اللي غتلعب معهم في كأس العالم هما منتخبات قوية، منتخبات اللي كيعرفوا أنهم كيفاش يتعاملوا مع الضغط، منتخبات اللي عندها واحد الخبرة في كأس العالم. إلا هضرنا على منتخب البرازيل اللي غتلعب معها أول مباراة، فراه منتخب عنده واحد الخبرة في كأس العالم، منتخب اللي اللاعبين ديالو كيعرفوا كيفاش أنهم يتعاملوا مع الضغط، فالخطأ غيكلفك الكثير والكثير. أنا كنتمنى أنه مع محمد وهبي المنتخب المغربي يمشي لأبعد نقطة ممكنة